كثيرا ما كنت أسأل نفسي هل أنا الوحيدة التي تحدث معها أمور غريبة؟ ولأني امرأة كان يصعب علي سرد ما يحدث معي لأي كان، إلى أن وجدت هذا الموقع الذي أسرني وأصبحت مدمنة عليه يوميا، ولم تكن لدي الجرأة في البداية لأكتب وأشارك فيه، ولكن مع قراءة مستمرة واكتشافي أني لست الوحيدة التي تعرضت لتلك المواقف الغريبة وتشابه قصتي بقصص بعض الأخوات، تشجعت وكتبت أول مشاركتي. وبالرغم من بعض الانتقادات والمكذبين لي ولأي أحد يكتب قصته ويرسلها ووجود بعض المحبطين، لكن هناك من يشجع ويقف مع أصحاب القصص الواقعية ويعطيه رأيه ويقف معه قلبا وقالبا. بالرغم أنه لا أحد يعرف الآخر، لكن ذلك التشجيع يجعلني أؤكد أن الدنيا لا زالت بخير، وأن القدر يضع في طريقنا إخوة يعطونا أملا وتفاؤلا بالحياة، رغم أنهم لا يقدمون لنا إلا كلمات، ولكنها ليست كأي كلمات نحتاجها من المحيطين بنا، لكننا لا نسمعها للأسف. بدأت معي قصتي في أحلامي، كنت أرى فيها حيوانات وثعابين كبيرة، أسود ودببة تطاردني، أو ثعبان أصفر كبير يلدغني. كنت أحيانا أتغلب عليها وأحيانا تتغلب علي. أستيقظ من نومي مذعورة وكأني للتو تخلصت من تلك اللدغة، وبعدها تطور معي الأمر وصرت أحلم برجل أسود يمارس العلاقة الحميمية معي، له رائحة نفاثة قوية غريبة أستطيع أن أميزها من بين ملايين الروائح. لم تقتصر أحلامي على الرجل الأسود، أصبح يأتيني على أشكال أقاربي، مرة أبي أو زوجي. كنت أعرف أنه هو من تلك الرائحة ومن لسانه أيضا، لأنه لم يكن كألسنتنا نحن البشر، كان لسانه يشبه لسان الأفعى وليس مثله تماما. لا أخفيكم، فلقد تعودت عليه. وبعدها عندما أنام أستيقظ وأجد نفسي مربطة، وكأن أحدهم يجلس على صدري ويكتم أنفاسي. لم أكن أعرف ماذا يحدث لي، لكني عرفت أنه الجاثوم. يا له من موقف لا أحسد عليه، لأنه شعور قاتل ومخيف. لا أحد يستطيع إنقاذي لأني أكون بلا حراك، ولا أستطيع أن أحرك حتى شفاهي، يتركني عندما يتغلب علي. لكن الجاثوم أيضا تطور معي. أنا بطبعي أحب النوم على بطني، أعرف أنها عادة سيئة، لكن هذه الطريقة الوحيدة التي أستطيع أن أنام فيها، ولست من النوع الكثير الحركة. أنام وأستيقظ على نفس الوضعية. وفي أحد الأيام نمت، ولكن لم أستيقظ على وضعية المعهودة، لم أستيقظ على ذلك الجاثوم الخانق. استيقظت وأنا آخذ وضعية القرفصاء. كانت يداي على صدري وكأنها مربوطة، وأرجلي مثنية على بطني، وكنت أتحرك وسريري يصدر صريرا خفيفا مع كل حركة. يا له من موقف مرعب، أحدهم فوقي ويحرك جسدي وهو مسيطر سيطرة تامة علي. لم أستطع فتح عيوني من الرعب، حتى أنني لم أستطع قراءة القرآن، لأنني في هذا الوقت نسيت كل ما أحفظه من السور والآيات. كنت مستيقظة تماما، لم يكن حلم، وصوت السرير دليل على وعي التام، وشعوري بأن أحدهم فوقي ويحيط بجسده على جسدي، وتلك الرائحة النفاثة، إلى أن هدأت الحركة وفككت نفسي، وقلبي يكاد يخرج من صدري من الرعب. لم أحدث أي مخلوق بما حدث لي، لن يصدقني أحد. وبعد أسبوعين تقريبا عاد لي. كنت نائمة كعادتي على بطني، لكنه هذه المرة لم يربط جسدي. استيقظت وأنا مصدومة. جسدي كان مرتفعا قليلا عن السرير، لكنه بالواقع لم يكن مرتفع، لكني شعرت أن أحدهم يرفعني، وكان جسده ثقيلا فوق جسدي، وكأنه اندمج مع جسدي. وفي غضون دقيقة تقريبا تركني، وكأن شيئا لم يحدث. كان خوفي أقل من المرة الأولى، وفي المرة الثالثة جاءني أيضا بدون أن أشعر أنه يربطني.
بل شعرت أنه يحتويني، وشاهدت وجهه. كانت عيونه طويلة سوداء، ووجهه يشبه صورة رأيتها في إحدى المواقع المشابهة لموقعكم. وللعلم شاهدت الصورة بعد الموقف وليس قبله، وكانت صدمتي قوية، وهذه المرة قبلني، وبالرغم من رائحته النفاثة الغير مستساغة أبدا، إلا أني كنت مستسلمة له تماما. لم يعد يرعبني. جاءني أيضا مرة رابعة، ولكنها كانت في ثواني. شعرت باندماجه في جسدي وبعدها اختفى. لا أدري هل هو جني عاشق أم ماذا. أنا أشعر بوجوده معي، وتأتيني أحاسيس بأمور أنها ستقع لأحد قريب لي وتحدث. هل هي أحاسيس يتدخل بها؟ صدقا لا أعلم. وهل لأن زوجي قليل التواجد معي لأسباب يصعب علي شرحها تحدث معي تلك الأمور؟ أصبحت أحب العزلة، ولكني لا أقصر أبدا بحق أولادي، ولكني أحب غرفتي بشكل كبير. النهاية. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.